كلمتي موجهة اليوم للمجرمين يلي بيعطوا الشباب هرمونات حتى يكبروا عضلاتهم. شغلتين بيضروا. خليني اخبركم اول شغله، الهرمونات بتكبر عضلات الجسم كلياتها، الخارجية والداخليه. الخارجية بنشوفها، الداخلية هي القلب. القلب بيكبر كتير بس الشرايين ما بتكبر. اذا عمل واحد مجهود قوي، بنشوف مثلا المصارعجيه، واحد عمل مجهود قوي عفوا ورفع الثاني وحمله، فجأة بيوقع بيموت. شو بيصير؟ القلب بيضخ دم كتير، الشرايين لانه بعدها صغيرة ما بتلحق بتتخزق، بيصير في نزيف داخلي، بيموت دغري. هيدي شغله مباشرة ممكن تصير. الشغلة الثانية يلي هي عدم الانجاب، يلي بياخدوا هرمونات اذا اخذوا كمية قليله ما فيهم زوجتهم تجيب.